بنحلو هذه قالك ريزودر دون ار ليكواسيون اكس كاري موان 3x بلس 2 ايكال زيرو هذه معادله من الدرجه الثانيه دلتا بيتي تا بيتي بي بيتي سي دونك غنخدمو بدلتا اشنو الكوفيسيون ديال اكس كاري داك اللي غادي نضرب في اكس كاري 1 لاخر موان 3 بلس 2 2 دلتا قلنا هو اش هو بي كاري موان 4 موان 4 اسي اسي كل نوم غادي نعوضو بوحدو عندنا بي هي موان 3 بليسونس 2 موان 4 fois 1 li a a fois 2 li a c donc il y a 9 moins 8 li a a n hay deux solutions il y a deux solutions ça fait la solution الاولى هي grand x1 égal شوف معايا delta supérieur الى كان delta اكبر من 0 عندنا deux solutions الى عندنا delta égal à 0 عندنا une seule solution الى عندنا delta اصغر من 0 aucune solution ça va les deux solutions à côté ندير لهم رتو البال plus racine de delta sur 2a et grand x2 égale moins b moins la racine de delta sur 2a. Ou t'as juste un autre. Achetez moins b, t'as juste b en clé l'échar. Tu vois, moins b, donc achetez b en clé l'échar, b ou les 3, plus racine de 1, les 1, elle est 2 fois 1, les 2a. Ou le frère, je vais faire attention, il y a 3, moins racine de 1 sur 2 fois 1. X2. Ah, x2, ça fait. Qu'est-ce que x2 T'as juste égal, t'as égal, t'as égal. صحيح ماشي خطا 4 سور 2 هنا عفاكم تنجيو هنا كاليكاتريس كالكولاتريس 2 دونك غونت اكس 1 هي هذه 1 غونت اكس 2 هي اش 1 1 طونسون هي 1 صافي سبع فيك شي مسكين والله الا ما تنجيش فمو نعم الله حق الله يلا رتو معايا البال نكملوا هذا الخير هذا قال لك غيزودغ ليكواسيون Il a qu'à résoudre l'équation qui s'indique l'ensemble des solutions d'arro et S. La solution nous est 1, 2. J'ai au tout oublié la question 2. On déduire la solution de l'inéquation. On déduire la solution de l'inéquation ln au carré de x moins 3 ln de x plus 2 supérieur ou égal à 0. Et non. Et non. Et non. Tu veux dire que tu as dit que tu as ln au carré. Là, ça te fait un truc d'aboutir. Tu veux dire que قلنا دابا الا بغينا نديرو هاد لو سين ديال هاد لا كونتيتي هادي باش نلقاو فين تا ln كاري دو اكس موان 3 ln دو اكس بلس 2 كبر من الزيرو خصنا نحلو هادي ايكال ا زيرو هو الاول وديجا ديك المره تعلمنا كيفاش نحلو هاد لي زيكواسيون اول حاجه قلنا اون ريزو ليكواسيون ln او كاري دو اكس موان 3 ln دو اكس بلس 2 ايكال ا زيرو قلنا الا رتو البال بحال هاد ليكواسيون بحالها بحال الاخرى غير هو Il reste bien que ça veut dire que ln de x ou grand x. Oui. Ça va? On le croit que ça est petit x. Donc le x veut ln. Ah, on pose grand x égale ln de x. L'équation devient. Allez, on a voir comme la drable ln. Grand x carré moins 3 grand x plus 2 égale à 0. Ou on a dit égale à 0, Fimta. Il est qu'un grand x égale. Je sais pas, on a les solutions de 1. 1 ou grand x égale à 2 équivalent à chaque grand x il y a ln de x ln de petit x égale à 1 ou bien ou ln de x égale juge x est égal à e voilà donc x égale à e puissance 1 il y a e ou x égale à e puissance 2 ah on crée les solutions rendez d'abord ta boîte directement sur un stade charbon de kikis تقول واحد الطريقه تقرا عندي داك العام الطابله ما زوينش يلا عفاكم شوفوا هنايا الطابلو ديالنا كي بيمشي غنديروا ln او كاري دو اكس موان 3 ln دو اكس بلس 2 قلبوها وغندير لا سوليسيون اشنو هو لي سوليسيون اللي عندنا اشي لا سوليسيون كبيره او هي صغيره او بيسونس 2 هي كبيره اللي عندها لا بيسونس كبيره هي تكون كبيره وغادي نجي ندير زيرو هنايا زيرو هنا غندير اش لو سين دو ا بوزيتيف لو سين دو ا تمشي لهاد ا ديال ليكواسيون كون كان عندنا موان كون درنا موان بوزيتيف بوزيتيف موان كونتخيغ دو دونك اشنو هو لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ايكال ا سوبيريور او ايكال ا زيرو Supérieur ou égal à 0. Faites les deux. 0, 1, 0, e, ou e plus 1. Voilà, 0 tel e. Plus 1. E puissance 2 plus 1. E puissance 2. Glitchy. Plus 1. Ou égal à 0.
اه هو قال زيرو ما عادش يعطونا زيرو هاد زيرو ماكش تعوض به اصلا كيفاش كيفاش قال لك لينا كواسيون بغينا في نتادا سوبيريور هو ايغال ا زيرو كيفاش قال لك ارتيبال ايغال ا زيرو ال ان او كاري دو اكس موان 3 ال ان دو اكس بلس 2 ايغال ا زيرو الا كان اكس ايغال ا او او بيان اكس ايغال ا بويسونس 2 دونك حنا بغينا هاد زيرو دونك غناخذو هادو دونك غنثبتو عليهم صافي يلا يلاه شوفوا معايا عفاكم ندوزو لدار ليطا بيتي تا بيتي بي بيتي سا قلنا جوج خمسة ناقص 3 دلتا قلنا هو اش بي او كاري موان 14 موان 14 وتعطينا هادي هي 5 بويسونس 2 موان 4 فوا 2 فوا موان 3 اللي هي 49 كبر من الزيرو الوغ شحال عندنا سوليسيون 2 سوليسيون غونت اكس 1 بعد ما تسموها تي بحال بحال موان بي موان راسين موان بي موان لا راسين دو دلتا سور دو ا اي غونت اكس 2 ايغال موان بي بلس ا راه غادي نحيد داك التليفون هذا وانا تنقول لك لا صاحبي غنحيد داك التليفون موان 5 وصافي صافي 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 بس ما كاين حتى ما عرفتش شكون يلا شوف معايا الو راسين ديال 49 2 فوا 2 دابا نقلبو انا وياك احمر ايزي بيزي نقول لكم انا على سبا عرفتي شحال قلنا موان هادي موان 3 ياك اخرى واحد على جوج 1 سور 2 ها هما لي سوليسيون ما عندكش شارجو تاع السناب هانيه قام تخلينا اه اسمو انا نخليك ماشي ساجور عادي اسمو في اسمو صافي نافي يلا سالينا سالينا يلا سالينا قلنا الا بغينا نديرو الا بغينا نحلو هذه المتراجعه هذه ليكواسيون خصنا نديرو الطابلو دو سين ديال هاد لا كونتيتي اللي لداخل هادي وقلنا الا بغينا نديرو الطابلو دو سين ديال هادي اش خاصنا خاصنا نحلو ليكواسيون ايغال ا زيرو ضروري ها هي اللي غادي نديرو غادي نديرو 2 ال ان دو اكس بلس 5 ال ان دو اكس موان 3 ايغال 0 5 ها هي اون بوز غران اكس ايغال ال ان اكس الوغ ليكواسيون دو فين اون ا ليكواسيون لا ليكواسيون دو فين ديريكتومون ليكواسيون دو فين ماماك باركا دو غران اكس كاري بلس 5 غران اكس موان 3 ايغال 0 تي يختي Équivalent grand x égale. Il a dit qu'elle fait. Ou grand x égale à 1 demi. Avec comme, avec comme, avec comme. Équivalent à grand x ln de x égale moins 3. Ou ln de petit x égale. Je tiens. Ah, vous voulez me dire à Gadla Maman. Où est-ce que le BG est Livreur. Livreur. غادي تشوف معاكم لقينا لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ايغال ا زيرو غنديرو الطابلو دو سين صافي اسيادنا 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 هكا بركه بركه الدراري بركه قلت لكم بلا ما نعاود نقولوا نفس الموضوع نجدوا عليه في الحصه ما يعجبكمش زيرو بلس لا نقول لك لا الطريق غادي كامله شوف داكشي شوف في الدريد وما تبقاش ديرو هكا شوف كتشوف هادو الطريق كامله ارجع ارجع فين كنا x 2 ln كاري دو x بلس 5 ln دو x قلنا اش موان 3 موان 3 نديرو الطابلو دو سين ديالها خصنا نديرو الدومين ديال ديفينيسيون صافي لا سوليسيون الصغيره هي او بويسونس موان 3 او بويسونس 1 دومي ونديرو بحال هكا هنا غادي ندير لو سين دو ا بلس بلس موان اس قلنا بغينا هادشي يكون ستريكتومون نيجاتيف يعني خصنا او بويسونس ا شريف ا شريف ا شريف سكتينا ا شريف او بويسونس ان دومي قلنا بغينا ستريكتومون يعني هاد لا كونتيتي ما بغيناش تكون تساوي زيرو دونك تساوي زيرو بغينا نحيدو صافي